فيلمنا بيبدأ في قرية صغيرة مع طفلة اسمها هايدي، واللي بيبقى والدها ووالدتها متوفيين، وبتكون عايشة مع عمتها الشابة ديتي. لكن العمة بيجي لها شغل بعيد عن القرية وما بيكونش مسموح انها تاخد هايدي معاها، ولان ما عندهمش اي قرايب غير جدها بتضطر ديتي انها تروح له. وبيكون الجد عايش في مكان منعزل في قمة الجبل، وبيبقى سمعته وحشة جدا ومحدش من اهل القرية بيحبه، وبيبقى شخص قاسي جدا وعنيف، وحتى علاقته مع ابنه اللي مات ما كانتش كويسة. لكن ديتي بتضطر انها تسيب هايدي عنده، وبتوصل ديتي وهايدي للجد، واللي ما بيكونش مرحب بيهم وبيرفض انه ياخد هايدي وبيطردهم من مزرعته. لكن ديتي بتحط الجد قدام الامر الواقع، وبتسيب هايدي قدام البيت وبتقول لها ما تخافش لان الجد مش هيأذيها، وبتمشي. وبيتعصب الجد جدا وبيقول لهايدي تمشي ورا عمتها، بس هايدي بترد عليه بكل براءه وبتقول له ان عمتها مش عايزاها. فبيتضايق الجد وبيسيب هايدي لوحدها وبيدخل لبيته وبيقفل الباب وراه، وبتفضل هايدي تنادي عليه لحد ما بتزهق، فبتقرر انها تدخل تنام في الحظيره مع الحيوانات. وفي تاني يوم بيدخل الجد الحظيره وبيخلي هايدي تشرب لبن، وبعدها بياخدها الكاهن المدينه، وهناك بيقول له انه يخلي اي حد يتبناها لانه مش عايزها. فبيكشف الكاهن عليها وبيلاقيها جميله وصحتها كويسه، فبيقول له انه هيدور على حد من المزارعين ياخدها، لكن خلال الوقت ده لازم تفضل عايشه معاه. وبيقول له انه واجبه الديني انه يراعي حفيدته الوحيده، فبيضطر الجد انه ياخدها معاه للبيت. وهناك بتساله هايدي لو هتنام في الحظيره تاني، فبيقول لها انها ممكن تنام في اي مكان هي عايزاه. فبتدخل هايدي البيت وما بتلاقيش غير كرسي واحد وسرير، وبعدها بتلاقي سلم صغير فبتطلعه، فبتلاقي الدور علوي عباره عن قش بس، فبتطلب من جدها تنام على القش وبيوافق. فبتفرح هايدي جدا وبتنزل تحضنه. وبعدها بيجي طفل اسمه بيتر واللي بيكون مسؤول عن رعايه الاغنام، فبيقول له الجد ياخدها معاه بقى للجبال ويريحه منها. وبتروح هايدي مع بيتر وهو بيرعى الاغنام. وفي اول يوم بتبقى هايدي مبسوطه جدا وبتلعب مع الخرفان، وبتشوف مشهد الجبال والمناظر الطبيعيه وبتكون مبسوطه جدا. وبيستغل بيتر انها مش واخده بالها منه وبيسرق الاكل من شنطتها وبياكله. وبترجع هايدي وما بتلاقيش اكلها، فبتساله لو هو اللي اكله، فبينكر بيتر انه عمل كده وبيقول لها ان ممكن معزه هي اللي اكلته. وبعدها بيلاقي بيتر معزتين بيتخانقوا مع بعض فبيضربهم بالعصايه بتاعته، لكن هايدي بتمنعه وبتترجاه ما يعملش كده. فبيقولها بيتر انهم لما بيتخانقوا اللبن بتاعهم بيقل، فبتقول له هايدي انها تديله نص الاكل بتاعها كل يوم لو ما ضربهمش، وبتخليه يوعدها. فبيوعدها بيتر وهو مبسوط جدا ان هياكل كل يوم اكل جميل، وبيستمتع هايدي وبيتر بوقتهم مع بعض كل يوم. وبيوريها بيتر حيوانات غريبه ونباتات اول مره تشوفها، وبتكون مبسوطه جدا باللعب والحريه اللي هي حاسه بيهم. وبيبقى بيتر كمان مبسوط لانه اخيرا لقى حد يقضي معاه وقته، وبيبقوا اصحاب جدا. وفي يوم بتصارحه هايدي ان جدها هيوديها للكاهن عشان حد يتبناها، فبيزعل بيتر جدا وبيبقى متضايق انه هيرجع وحيد من تاني. بتقرب هايدي من جدها اكتر، وبسبب براءتها بيبان ان الجد بدا يحبها. وفي تاني يوم بتاخد هايدي حاجتها وبتقرر تنام في الحظيره، فبيسالها الجد لو بيتر حكى لها حاجه عنه، وما بتقدرش هايدي ترد. فبيقول لها الجد ان كل اللي بيتقال عنه اشاعات، وانها في ايدها يا تقرر تصدق اللي بتسمعه يا اللي بتشوفه. وبتقتنع هايدي بكلامه وبتقرر تبات في البيت وبتحضن جدها قبل ما تنام، وبتبدا تتعلق بيه اكتر يوم بعد يوم. ترجع هايدي في يوم من الجبل وبتلاقي جدها عمل كرسي زياده في البيت، فبتساله هايدي بكل براءه لو الكرسي ده عشانها، فبيقول لها الجد ان مفيش حد غيرها. وبتعرف هايدي ان الجد قرر انها تفضل عايشه معاه، وبتفرح جدا وبتنط تحضنه وتبوسه. وفي يوم بيقول لها بيتر انه مش هيقدر يجي تاني غير في الربيع، وده لانه هيروح المدرسه. فبتطلب هايدي من جدها انها كمان تروح المدرسه، لكن جدها ما بيوافقش بسبب بعد المسافه. وبيدخل فصل شتاء وبتكون هايدي مش عارفه تستمتع بوقتها، خصوصا بعد ما بيتر مشي وسابها. فبيعمل لها جدها عربيه تزلج وبيستمتعوا بوقتهم هما بيتزلجوا على الجليد، وبتبقى هايدي مبسوطه جدا. وبيوصلها جدها لبيت بيتر، واللي اول ما بيشوفوا بعض بيحضنوا بعض وبيكونوا مبسوطين جدا. وبيبقى كل يوم جدها بيوديها لبيتر بعربيه التزلج، وبيرجع بيها وهو شايلها على ظهره، وده لانها مش هتقدر تمشي على التلج. وبترجع ديتي من المدينه وبتبقى لقيت مكان لهايدي، وبتروح للجد اللي بيتعصب عليها وبيقولها تمشي. فبتفضل ديتي مستنيه هايدي بعيد عن البيت لحد ما ترجع. واول ما بتشوف هايدي بتحضنها وبتقول لها انها لقيت بيت كبير اهله عايزين بنت صغيره تبقى صديقه لبنتهم، وبتقول لها انها تقدر تتعلم وتعيش حياه احسن. فبتقول لها هايدي انها مبسوطه هنا وانها مش عايزه تسيب جدها. فبتضحك عليها ديتي وبتقول لها ان جدها مش عايزها وانه موافق انها تمشي. وبتزعل هايدي وبتصدق عمتها وبتقرر تمشي معاها وعينيها كلها حزن. وبيركبوا القطر مع بعض، وبتقف هايدي في اخر عربيه في القطر وهي بتبص على الجبال وبتودع بيت جدها لاخر مره. وبيرجع بيتر لوحده لبيت الجد، وهناك بيسالوا الجد عن هايدي وبيعرف ان عمتها اخدتها من وراه. فبيجري بسرعه في شوارع القريه زي المجنون وهو بيدور على هايدي، لكن اهل القريه اول ما بيشوفوه بيتريقوا عليه وبيتكلموا عليه بصوت عالي، وهم بيتساءلوا ازاي هايدي فضلت عايشه مع راجل زي ده. وبيعرف الجد انه اتاخر وان هايدي سافرت، وبيرجع البيت وهو حزين جدا ومفتقدها. وبيوصل ديتي وهايدي للقصر اللي هتعيش فيه، وبيقابلوا المربيه اللي اول ما بتشوف شكل هايدي بتتخض جدا، وده لانها بتكون لابسه لبس ولاد وقصه شعرها شبههم وما بتكونش لابسه حذاء. وبعدها بتخرج المربيه مع عمه هايدي وبتبقى متضايقه جدا، وبتقول لها ان هايدي مش مناسبه ليهم. فبتقول لها العمه ان هايدي هي طلب صاحبه البيت، وبتقول لها انها عايزه نصيبها من الصفقه، وبتبقى باعت بنت اخوها مقابل الفلوس. وبتودع ديتي هايدي وبتخدعها وبتقول لها انها لو عايزه ترجع البيت في اي وقت ممكن ترجع. وبتتعرف هايدي على كلارا واللي بتكون بنت صاحب البيت، وبيبقى والدها وجدتها طالبين طفله تكون صديقتها وتعيش معاها، وده لان كلارا طفله قعيده. وبعدها بيجي ميعاد الغداء، وبتقعد المربيه وكلارا وهايدي على السفره، وبتقول المربيه لهايدي على قواعد البيت، وبيبقى ممنوع الجري او النط او الصوت العالي او اي حركه في البيت. وبتقول لها انها ما ينفعش تتكلم مع الخدام بصيغه حضرتك ولا تتعامل معاهم غير باوامر. وبتزهق هايدي من كلام المربيه الكتير لدرجه انها بتنام. وفي تاني يوم بتصحى هايدي على ميعاد الفطار وما بتكونش عارفه تاكل بالمعلقه او تستخدم اي اداه من ادوات السفره، وبتبقى بتشرب من الطبق وبتاكل بايديها. فبتزعلها المربيه وبتقول لها تاكل بالمعلقه، وبتبقى كلارا بتحاول تعلمها ازاي تاكل بهدوء. وبعدها بيتمشوا
بيتمشوا مع بعض في القصر، وبتبقى هايدي بتزق الكرسي بتاع كلارا، وبيروحوا مع بعض لاوضه والده كلارا واللي بيكون فيها صوره لكلارا مع والدتها، وبتبقى كلارا في الصوره واقفه على رجليها. فبتسالها هايدي ازاي هي واقفه، فبتقول لها كلارا ان بعد وفاه مامتها جالها مرض خلاها ما تقدرش تتحرك وده بسبب حزنها، وبتقول لها انها مفتقده مامتها جدا وبتعيط، فبتطبطب عليها هايدي وهي متاثره جدا. وبيجي ميعاد الدرس وبيطلب المدرس من هايدي انها تقرا مقاله من كتاب، فبتقول له هايدي انها ما بتعرفش تقرا، فبيسالها المدرس عن الحروف وبيكتشف انها كمان ما بتعرفش تقرا الحروف، وبتقول له ان بيتر صديقها قال لها ان مفيش فايده من التعليم وانهم مش هيستفيدوا حاجه. فبيتعصب المدرس جدا وبيشتكي للمربيه وبيطلب منها تجيب مدرس مختلف لهايدي، لكن المربيه بتزعق له وبتتهمه انه مش عارف يعلم بنت صغيره شويه حروف. فبيضطر المدرس انه يعلم هايدي عشان توصل لمستوى كلارا. وبتبقى هايدي بنت حره متعوده على الجري والنط والحياه في الجبل، وبتبقى كل ما تروح اوضه مختلفه في القصر بتحاول تفتح الشباك عشان تشوف الجبال وبيت جدها، لكن الشبابيك بتكون قويه جدا وما بتقدرش تحركها. وفي يوم بتطلب من رئيس الخدم واللي اسمه سباستيان انه يفتح لها الشباك، وبيكون شخص طيب جدا ومبسوط بمعاملتها ليه واللي بتكون بسيطه ومتواضعه. فبيفتح لها سباستيان الشباك وبيجيب لها كرسي عشان تقف عليه، وبتبص هايدي من الشباك وما بتشوفش قدامها غير بيوت كتير. فبيقول لها سباستيان انها لازم تروح لمكان عالي عشان تقدر تشوف كل حاجه، بيشاور لها على كنيسه بعيده وبيقول لها انها لو طلعت في اخر دور ليها هتشوف الجبل. فبتفرح هايدي جدا وبتقرر انها تروح. وفي ثاني يوم بتخرج هايدي مع كلارا بره البيت وبيقرروا يروحوا للكنيسه، وبيتمشوا في اسواق المدينه وبيستمتعوا بوقتهم، وبيوصلوا للكنيسه وبتبقى هايدي لازم تسيب كلارا قدام الباب وده لانها هتطلع السلم. فبتقول لها كلارا انها تستناها، وبتطلع هايدي لاعلى مكان في البرج لكنها برضو ما بتشوفش الجبال، وبتفضل تنادي على جدها وهي حزينه جدا ومفتقده لبيتها ولجدها. في الوقت ده بتدخل المربيه لاوضه كلارا وبتكون فاكراها نايمه، لكنها بتتفاجئ انها مش موجوده. فبتخلي الخدم يدوروا عليها في القصر كله لكنهم ما بيلاقوهاش. فبيقرر سباستيان يخرج يدور عليهم. وفي الوقت ده بتكون هايدي نزلت من الكنيسه وهي حزينه لانها ما قدرتش تشوف جدها او الجبل. وفي طريقهم للبيت بيشوفهم سباستيان وبيروح معاهم للبيت، وهناك بتزعق المربيه لهايدي وبتحملها المسؤوليه. فبتحاول كلارا تدافع عنها، فبتقول لها المربيه انها ما دخلش في تربيه الاطفال، وبتقرر انها تحرم هايدي من الاكل وبتخليها تقف ووشها للحيطه كعقاب ليها. وبتتاثر هايدي جدا وبتقرر تقلع فستانها وتلبس لبسها القديم وتاخد حاجاتها وترجع لجدها. وبتشوفها المربيه وهي بتودع كلارا وبتسالها هي رايحه فين، فبتقول لها هايدي بكل سهوله انها رايحه لجدها، لكن المربيه بتقول لها انها مش هتروح لاي مكان وبترمي شنطتها في الارض. فبتقول لها هايدي ان عمتها قالت لها انها ممكن ترجع البيت في اي وقت. فبتقول لها المربيه ان خالتها كانت بتضحك عليها وانها مش هتخرج من البيت ده ابدا. وبتشوف كلارا هايدي اللي بتكون مصممه انها تمشي وتسيبها، فبتتاثر جدا وبتعيط. فبتتاثر هايدي كمان وبتقرر تفضل قاعده عشان كلارا، لكن كلارا بتتعب جدا بسبب الحزن وبتحس ان كل اللي حواليها ما بيحبوهاش، وده لان والدها بيكون مسافر طول الوقت وما بيقعدش معاها. وبتزورها هايدي في اوضتها وبتعتذر لها وبتقول لها انها مش هتسيبها. فبتفرح كلارا جدا وبتقول لها انهم هيستمتعوا بوقتهم مع بعض. واخيرا بيرجع والد كلارا وجدتها من السفر وبيبقوا طيبين جدا وبيرحبوا بهايدي، لكن المربيه بتشتكي منها وبتقول انها مش مناسبه لكلارا وانها ما بتعرفش تقرا ولا حتى تنطق الحروف كويس، وانها كانت متعوده تعيش في البريه مع الحيوانات ومش هينفع تعيش في مكان راقي زي ده. فبتقول لها الجده انها تحكم عليها بنفسها. وبتدخل الجده لهايدي قبل ما تنام وبتحكي لها قصه عن رعاة الاغنام وحياه البريه اللي كانت هايدي عايشه فيها، وبتحكي لها نص القصه بس. فبتطلب منها هايدي تكملها. فبتقول لها الجده انها لو عرفت تقرا هتقدر بنفسها تعرف نهايه القصه، وبكده بتكون حفزتها بشكل غير مباشر عشان تتعلم القراءه. وبتسهر هايدي طول الليل وهي بتحاول تقرا الكلمات، وبتصحى الصبح وبتكمل قرايه لحد ما بتقدر تنطق كل الحروف والكلمات صح. وبتحضر الحصه مع كلارا وبينبهر المدرس جدا وبيخلي العيله كلها تتفرج عليها، ولما بتخلص بيسقفوا لها وبيشجعوها. وبتعدي الايام وبتضطر الجده ترجع بيتها، وقبل ما تمشي بتقول لابنها ان هايدي جواها حزن كبير وده لانها مفتقده بيتها وجدها، لكن الاب بيبقى شايف ان كلارا سعيده بوجودها، فبيقرر يتغاضى عن حزن هايدي مقابل سعاده بنته. وفي ليله بتسمع واحده من الخادمات باب القصر وهو بيفتح لوحده، فبتتخض جدا وبتنادي على المربيه ورئيس الخدم واللي بيكونوا خايفين جدا. في تاني يوم بيقولوا لوالد كلارا على اللي حصل، وما بيكونش الاب مصدق قصتهم وبيقول لهم ان الاشباح مش موجوده، لكنه بيطلب من الدكتور انه يسهر معاه عشان يتاكدوا فعلا من وجود الاشباح. وبالليل بيسمعوا فعلا صوت الباب وهو بيفتح، فبيحضروا مسدساتهم وبينزلوا بهدوء يبصوا على الباب. وفجاه بيلاقوا هايدي وبيعرف الطبيب انها بتمشي وهي نايمه، فبيستنى لحد ما ترجع لاوضتها وتنام على السرير وبيصحيها وبيسالها عن الحلم اللي كانت بتحلمه. فبتقول له هايدي انها كانت بتحلم بجدها وبيعرف انها مفتقده بيتها وانها بتعاني بسبب كده. فبيقول لوالد كلارا ان هايدي مريضه وبتعاني من بعدها عن اهلها وارضها، وبيقول له ان الموضوع هيزيد لو فضلت بعيده عن بيتها. لكن والد كلارا بيفضل معترض انها تمشي عشان بنته مبسوطه معاها، بس الطبيب بيحذره وبيسيبه وبيمشي. وبيفضل الاب سهران طول الليل وهو بيفكر في كلام والدته وفي كلام الطبيب. وفي الاخر بيقرر انه يسيب هايدي ترجع البيت، وبيقعد مع كلارا عشان يقول لها على حاله هايدي وانها لازم ترجع بيتها. فبتتعصب كلارا جدا وبتكسر كل حاجه قدامها، واول ما بتشوف هايدي بتزعق لها وبتقول لها ترجع لبيتها وجدها وما تجيش هنا تاني. وبتخلي كلارا الخادمه بتاعتها تطلعها اوضتها، وبيتكلم الاب مع هايدي وبيسمح لها ترجع لبيتها. وبتفرح هايدي جدا لكن بتفتكر كلارا وبتطلع عشان تودعها، وبتفضل هايدي تخبط عليها لكن كلارا ما بترضاش تودعها. وبتسافر هايدي مع رئيس الخدم اللي بيوصلها لحد قريتها وبيمشي. وبيفرح اهل القريه اول ما بيشوفوا هايدي وهي لابسه لبس جديد وشكلها جميل. وبتروح هايدي لبيتر واول ما بتشوفه بتحضنه، وبعدها بتجري بسرعه ناحيه الجبال عشان تروح لجدها. وفي الطريق بتقلع الفستان اللي كان سجنها وبتحس بالحريه وهي بتجري وسط الاراضي الواسعه. بتنادي على
جدها باعلى صوت وبيسمعها الجد وهو مش مصدق نفسه وبيجري عليها وهو بيعيط من الفرحه وبيحضنوا بعض. وبتكمل هايدي حياتها زي ما كانت مع الجد وبيتر وهي سعيده. وفي يوم بتكتب هايدي جواب لكلارا بتطلب منها تزورها. وفي بيت كلارا بتبقى الجده بتقرا جوابات هايدي وبتبقى كلارا حزينه جدا وبتتعب بعد ما هايدي مشيت من البيت. فبتقرر جدتها تاخدها لبيت هايدي. وهناك ما بتكونش هايدي مصدقه ان كلارا هتقعد معاها وبتحضنها وهي مبسوطه جدا. وبيقعد جد هايدي مع جده كلارا اللي بتطلب منه يخلي باله من كلارا وانها هتسيبها عنده كام يوم. وبيوافق الجد وبيبقى مسؤول انه يشيلها لاوضه هايدي في الدور العلوي وينزلها. وبتنام هايدي وكلارا كل يوم جنب بعض وبيقضوا وقتهم وهم مبسوطين جدا وبيلعبوا سوا. لكن بيبقى بيتر متضايق جدا وغيران من كلارا اللي اخذت صاحبته الوحيده منه وبقت مشغوله عنه. وفي يوم بيقرر بيتر انه يدمر الكرسي المتحرك بتاع كلارا وده عشان ينتقم منها. وبيرمي بيتر الكرسي المتحرك من فوق التله وبيهرب. وبيصحوا كلهم وما بيلاقوش الكرسي بتاع كلارا وبيدوروا عليه في كل مكان. وبيعرف الجد ان بيتر هو السبب فبيقرر يشيل كلارا طول الطريق لحد ما بيوصل للمكان اللي بيتر بيرعي فيه الاغنام. وبيقول انه عارف اللي هو عمله وبيطلب منه يخلي باله من البنتين وبيمشي. وبتشوف كلارا لاول مره الجبال اللي هايدي كانت دايما بتتكلم عنها والحياه الجميله اللي كانت بتتمنى ترجع لها. وبتفهم ليه هايدي كانت مفتقده بيتها. وبتروح هايدي عشان تجيب توت لكلارا. فجاه بتحس كلارا ان في فراشه على رجليها وبيبقى ده احساس غريب لانها المفروض فاقده الاحساس برجليها. فبتجرب تحرك صوابعها وبتتفاجئ لما بتلاقيها بتتحرك وما بتكونش كلارا مصدقه. فبتسند على الصخره اللي جنبها وبتقدر تقف. وبتشوفها هايدي من بعيد وبتفرح جدا وبتجري بسرعه ناحيتها. وبيجري بيتر بسرعه وبيسندوها عشان تمشي. وبيقضوا اليوم كله وهم بيحاولوا يخلوها تقف وتمشي لوحدها. وفي الوقت ده بيعرف والد كلارا ان جدتها جابتها للقريه. وبيوصل هناك وهو متعصب جدا وبيسال على بنته. وفجاه بيسمع صوتها من بعيد فبيبص وراه فبيلاقيها واقفه قدامه وبتمشي. وما بيكونش لا الاب ولا الجده مصدقين ان كلارا قدرت تمشي من تاني. وبيعيطوا من فرحتهم وبتروح لهم كلارا على رجليها وبتحضنهم. وبيشكر الاب والجده هايدي على كل حاجه وبيودعوها. وبترجع كلارا تمارس حياتها الطبيعيه بعد ما هايدي حبتها وخلت الفرحه تدخل قلبها من تاني بعد وفاه والدتها. وبتعيش هايدي مع جدها في القريه وبتروح المدرسه وبتقرر انها تبقى كاتبه قصص وبتكتب اول روايه وهي روايه حياتها.